بقول لك ايه يا عمده؟ قول يا حبيبي. هتعمل ايه مع اعضاء مجلس الشعب دول يا عمده؟ يعني انت شايف انا هعمل ايه؟ ما طالبين الاتنين يتقابلوا ويقعدوا نشوف الوضع ايه بالظبط. بس انا شايف الصالح. الواد اللي هو مش شعبنا دوت افيد للبلد يا عمده. الصالح البلد هنعمله، بس نقعد مع الاتنين ونشوف الدنيا خلاص هتمشي يا ازاي. عمده اللي انت تشوفه افضل هو الاحسن برضه. يا حبيبي الاتنين طالبين يدفع، فالصح هنعمله. خلاص اللي يدفع صح يا عمده، انا معاك في اي حاجه. السلام عليكم. السلام ورحمه الله وبركاته. يا هلا. السلام عليكم. هلا وسهلا. بقول لك يا عمده، هلا. كيفك يا عمده؟ انا الرجاله بتوعي بقول لك ايه بقى من الاخر كده يا عمده. قول. انا لازم طبعا حضرتك للشعب، وانا راجل عاوز اخدم البلد، ودلوقتي عاوز اخدم الناس، وانت عارف ان انا راجل خدوم. الراجل التاني متفق معاك على ايه؟ بصراحة. ما فيش حد اتفق معايا، انا صالح البلد هيتعمل. وانا برضو شغال برضو لصالح البلد برضو. احنا عايزين الصالح، احنا عايزين الصالح اللي هيفيد البلد، غير كده مالناش دعوه بحاجه خالص. بقول لك ايه يا عمده، انت مدي للتاني كلمه. الكلمة للناس. كلمه للصالح. الكلمة للناس. عاوزين الناس كله تسمع لصالح الصالح. البلد مش لصالح طب نفسنا. بقول لك ايه؟ قول صلي على النبي. برنامج على صوت البرنامج اللي انت عامله ايه؟ انا اول حاجه عاملها للصحه والتعليم، الله اكبر. دي اول خدمه. ما كلهم بيقولوا كده يا عمده، كلهم بيقولوا كده وبعد كده لا. ما حدش بيعمل انت حاجه. بتتكلم ولا مش قاعد؟ يا عمده ده بعمل ايه؟ بتتكلم ولا ايه قاعد؟ يا عمده؟ انت بتتكلم ولا قاعد؟ خلاص يا عمده خلاص يا اسمع عمده. الكلام اللي انت عارف مصلحتك ومصلحه البلد. ماشي اللي تشوفه يا عمده. ما تعفرش معاه. اللي تشوفه يا عمده. اسمع الكلام وانت بتحب ساكت. الوطن. حاضر. استنى انت هنا. صلي على النبي. عليه الصلاه والسلام يا عمر. انت هتعمل بالنسبة للصحة هتعمل مستشفى صح؟ هعمل مستشفى. هتعملها بكام؟ هعملها ب5 وهتدفع مليون، وهعملها خدمه مجانيه للشعب للقريه بتاعتي. وده مش كلام. شيكك فين؟ هكتبه لك دلوقتي هتسلم. على بياض كده. تسلم. كده انت على كانك انت في الكرسي. وانا اطمن راجل خالص. برضه خلي بالك صعيدي، واحنا معاك وأبويا في كل صعيدي. حاجة. وبعد كده ايه كلمتي هي اللي معاك. بتطلع مني. بعد اذنك يا عمده بتاع الكلام. طلع. بعد اذنك نسمع برضك كلام الراجل هيعمل التاني ونشوف الصالح ونعمل. صح. انت كده صح. انت خلاص يا تتكلم عمر. كلمة صح. خلاص يا صح. عمده ماشي يا عمده. انت كده صح. بعدين اسكت. يلا. خير ان شاء الله، واعتبر نفسك ان شاء الله. وعاوزكم بقى تلموا اتكل الرجاله. على الله. مع قلت لك السلامه يا خلاص. عمده. شاء اعتمد على الله. الشيك. يلا بينا نكتبه. يلا. سلام سلام عليكم. مع سلام النبي. عليكم. احنا مع بعض ان شاء الله. خير على صلاه العشاء نعدي عليك باذن الله. ماشي يا حاج، مع السلامه. بقول لك يا عمده انت كده قدام الناس كل شويه تلي مني وتضربني.